اذا رحنا لقصة قصيده، شنو يا جرح؟ اكو يعني انا هاي القصة طلبوها كثير من الاصدقاء. اي. بس حاولت ان ما اقراها. بس لكن حل فرضها. حل فرضها، وانت بس الحسرة اللي بالبداية هديتها. يا ستار يا رب. شنو هاي القصة؟ قصة الانسان قريب عليه جدا. يعني عايش بداخلي. حلو، وصلت هي. ما اقدر اقول اني. اي. شخص يحب والده جدا الى درجه لا تطاق ومتعلق به. راحت ايام، ردت ايام، تزوج. تزوج، صاروا عنده اطفال اثنين. زين. تدري العائلة من تكبر مرات تكثر مشاكلها. اكيد، يعني سنة الحياة. اضافه الى والده متزوج اثنين. اي، عائلة كبيرة وكذا. فيوم من الايام قال له والده لهنا وصارت مشكلة، قال له اخذ اطفالك وزوجتك واطلع من البيت. كبيرة، رائد بيت عاش بيه طفولته وذكرياته. اضافه الى انه يطلع وحده، مو امه تطلع وياه. يعني تدري الوالد متزوج اثنين. متزوج اثنين، هنا الام الاولى مغادرة حياة؟ لا، موجودة. بنفس البيت؟ هو هذا الشخص اذا اي نفس البيت. هذا الشخص اذا يغيب عن البيت يوم يحس بفراغ جدا عظيم. هو وطن الصغير. اي. فدور مكان يطلع به، دور مكان على عمى عيونه. اتجه لانه اتجه خارج المحافظة، تحديدا كربلاء. يعني ما لقى مكان زين، هو من طلع حالته المادية تساعده انه تعبانة جدا الى درجه لا تطاق. فقعد بكربلاء. بمنطقة يعني 6 اشهر ما حد دق الباب عليه قال له انت منو؟ ياه انت شو تريد؟ شو محتاج؟ الله اكبر. زوجته بعدها صغيرة. يطلع يشتغل ل 12 بالليل. يرجع يلقى زوجته حاسه بفراغ عظيم. لان وحدها وصغيره وعندها توأم اطفال اثنين. فيوم من الايام المغرب اندقت الباب نفس البيت هذا. قال له، كان يقول منو؟ قال له ها ابويا انا. قال له ها ابويا انت؟ فتح الباب واذا حج كبير جيرانهم. ظل صافن بوجهه. قال ابويا احنا جيرانكم هنا ولحد الان ما عرفناكم منو. قال له حج انا صورتك والدي جاي. هذا الرجل شاعر من شعراء بابل طبعا. واصدقاء شعراء بابل كلهم يعرفون بهذا الموضوع. يعني القصة عايشيها وياه. فرجع قعد كتب الدخول. يقول له ومعزتك. يحكي ابوه. ومعزتك يا الحنين وطردتي من البيت. الله الله الله. معك. ومعزتك يا الحنين وطردتي من البيت، وحق حوبة غراض الشال هالشارع. الله الله. وحق آخر مخدة شمرت من الباب. الله. يا ابو عقال الهدل والواد متباوع. الله الله. ومعزتك يا الحنين. يا الحنين وطردتي من البيت، وحق حوبة غراض الشال هالشارع، وحق آخر مخدة شمرت من الباب. يا ابو عقال الهدل والواد متباوع، ما قلت للوطن يخلص بصف الباب. ما قلت للوطن يخلص بصف الباب. الله الله. يا ابويا انا الصغير ومو جهال صغار. الله. طردتوني. الله الله. ما قلت للوطن يخلص بصف الباب. يا ابويانا الصغير. يا ابويانا الصغير ومو جهال صغار. الله. طردتونا وعلي ما صدقت كبران. الله. ردت اقعد وشامر على البيت حجار. الله الله الله. يا ابويانا الصغير. انا الصغير ومو جهال صغار. طردتوني وعلي ما صدقت كبران. ردت اقعد وشامر على البيت حجار. الله. ما ثقلت بجفك صورتي الوياك. من هفيتها ووصلت السابع جار. الله. بالك لا يظل اجرت بويا البيت. بس المشكلة ما قبول الايجار. الله الله. ما ثقلت بجفك. بالك لا يظل. بالك لا يظل اجرت بويا البيت. بس المشكلة ما قبول الايجار. الله. شايف لو عفت واحد عزيز عليك. على كيفك تمشي حتى يصيحك وتندار. الله. وصدفة. الله الله. شايف لو عفت واحد عزيز عليك على كيفك تمشي حتى يصيحك وتندار. وصدفة وتلزم من كتفك وتلتاف وتلقى مشلب بدشداشتك بسمار. الله. أنا عود انشتل. أنا عود انشتل درة وسماد عليه. الله. نام صغير وفز الصبح كبران. عشت مثل الظرف ما قرش بي مضموم. الله. وخلص عمره شمر من فتحة البيبان. الله الله. صفنت لها وشفت عصرة ضلوع الناس. الله. يتشابهن بيها القبر والديان. الله الله. صفنت لها وشفت عصرة ضلوع الناس. يتشابهن بيها القبر والديان. عفت اهلي بوقت ما قرا وجوه الناس. الله. ترى ذلة المحبس خطبة العميان. الله. ترى ذلة الله عليك. خطبة العميان. الله عليك. الله يعزك على الاحساس الصادق. شكرا لهاي الدموع. وانا اسف على هاي القصص. لا حبيبي الله يعزك على هاي الواقعية وعلى هاي.